السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون مزيان باش ما تمنيتو. كنقولوا تماره وتقضيه وش نقول لكم، هادشي اللي كاين. المهم، قبل ما نبداو الفيديو خلوا j'aime و commentaire فضلا وليس امرا. طبعا خديت كيلو الشعرية شي 14 درهم. المهم قالي مزيانه وخرجت مزيانه بصح. تسخرت البارح ودابا كنمونطي معكم فيديو. خديت بطاطا، كلشي كيبيع فيها 6 دراهم الا واحد، خديت 4 الكيلو حيت ما قدرتش نهز، مشينا بلا طوموبيل. هذه كنوريكم ماكله بني، فيها التفاح والشوفان واللوز والحليب والتمر، طبعا على حسب العمر. هذه كتبدا من 8 شهور. ال goûter د العشيه: حبه تفاح، شوفان معلقه، معلقه ونص، شي 4 الحبات اللوز وش حبه تمر والحليب. كنديرهم يطيبوا على نار مهيله، في الاخر كنطحنهم غير هكذا. اللي عندها شي بنيته بغات شي معلومة وصافي، شاركتها معاكم. عطيت هذاك فوق البوطه ورجعت نكمل معاكم. خديت الملوخيه، صراحة انا ما ناكلهاش، الزوج كياكلها، خديتها له جوج، عامله 2 درهم ونص. خديت جوج وصافي، حيت حنا في الدار حتى واحد ما كياكلها، كياكلها غير هو، باش نطيبها نديرها له طاجين. لقيت اللوبيه كتحمق كتحمق كتحمق، 7 دراهم الكيلو. خديت 2 كيلو باش نديرها في ال congélateur باش نقيها، باقي ما لحقتش ليها. المهم الدار كتصبح متومره مع العواول، نتوما عارفين دابا العطلة وكل شيء. المهم الحمد لله. المهم اللي ماشي مشتركة في القناة كنقولها اشتركي اختي، عندك ما تستافدي واخا غير بكلمه، و partager الفيديو. خديت فلفله 3 دراهم، خديت شي كيلو ونص، صراحة جديدة وفنه فنه فنه، شوفوا جديده. المهم الحميص تخبيها في ال congélateur، دابا الوقيته ديالها. تا مطيشه الوقيته ديالها عامله 3 دراهم، 2 دراهم مطيشه الوقيته ديالها. انا خديت هذه ديال 5 دراهم ديال الشلاضه. المهم خديت هذه، خديت 2 كيلو. صراحة السوق فيه البارح فيه ما يتشاف، وصراحة خيزو خيزو والخيار وما خديتهمش حيت لقيتهم مدبالين. هنا خديت جوج دجاجات، دجاج عاود طلع بحوالي 16 دراهم الكيلو. خديت جوج، لقيتوني غنديرهم. المهم غنقيهم وكل شيء ونديرهم يستقطروا، ندير لهم الملحة وندير لهم الحامض وكل شيء. وهنايا كنت وجدت مسمن، كنت déjà عجنتو مع ديك 3 د العشيه، خليته يرتاح حتى ل 8 د الليل. قسمته كل شيء وعملته كويرات وخليته يرتاح حتى سجلت معكم فيديو ديال الخضرة والدجاج، وعاد باش مشيت نفتحو. المهم نتوما عارفين ضروري كنعملوا شي حاجة لل goûter هكذا. المهم انا كان مشاركة معكم مسمن في القناة ديالي، اللي بغات تدخل القناة كتشوفوا تبارك الله يصلى على النبي، ما فيه لا تماره لا دليك لا تعب لا حتى شي حاجه. تم خليه غير يرتاح، عطية غير راحة شي 4 السوايع يرتاح. تينا تجي تلقاي العجينة كتلعب في يدك، تبارك الله صلى على النبي. المهم حنا جيت نبدا ومخليه هداك الدجاج كيترقد، جيت نحل مسمن وداك ال goûter العايل. هنا دوبت الزبدة كيطيب. المهم شوفوا شحال من يد في الكوزينة وحنا عندنا غير جوج اليدين. شفتوا الامهات، شفتوا التماره، شفتوا بالحق شنقول لكم الحراره. واخا كنت كنفتح في المسمن ما بغيتش نعملو على جال الحراره، بالحق فحال فحال، واخا ما تعمليش غتعملي كيكه، ما عملتيش كيكة تعملي هادي. ضروري ضروري شي حاجة ل goûter، شحال قدك تشري من برا، شحال قدك تجيبي. الصراحة باش ما نكذبش عليكم، مرة مرة هاد الصيفية كنجيب شي حاجة من برا، حيت الحرارة بزاف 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 وما كنفيقش بكري. كنسهرو مرة مرة، كنسهرو كنجو معطلين مع تماره مع التعب مع العواول، واخا هكا كيفيقوا العواول بكري. المهم الحمد لله على كل شيء. ها هو المسمن وجد، شوفوا. المهم حطيت لهم، درت لهم اتاي هنايا وحطيت لهم شوكولاط وكل شيء goûter، واللي خليته يبرد باش نديروه في ال congélateur. مشيت كملت، مشيت غسلت شني سميتو، غسلت الجداد وكل شيء وخليته يستقطر، عاد نخليه ينشف، عاد نعملو في الميكات. المهم ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. حنا هذه هي خدمتنا، كنتقداو كنتسخرو، كستفي الخضرة، غسلي الخضرة، نقي، عجني، حطي. المهم هادشي اللي عطا الله، الحمد لله، هذه هي سنة الحياه، الحمد لله. كنتمنى لكم عطله موفقه، وكنقول لجميع البنات اللي نجحوا كنقول لهم مبروك عليكم، واللي ما نجحوش العام الجاي ماشي نهاية العالم، الحمد لله هذا من فضل ربي، كل خيره فيها غير خيره. هاد الدجاج خليته صافي، غسلته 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 غسلته، دابا خليته يستقطر، عاد نجي نعملو في الميكات. طبعا فخيضات مع فخيضات، صدر مع صدر، جناوح مع جناوح، غنديرو في congélateur. المهم congélateur تاعي عاود خسر، واخا جبت له المعلم، دابا هادي 3 المرات كيجي congélateur ما بغاش، الفوقاني كيتمشى اما التحت باقي. ان شاء الله نلقاو له شي حل يا ربي، اذا ما لقينا له شي حل نبدل الفريجيدير كامله. المهم كان vlog هذا اليوم، كنتمنى يكون عجبكم يا ربي.